بيا في فيديو جديدة. اليوم غادي نبارطاجي معكم زوج وصفات. الوصفة الأولى اللي هي الطاجين الحلو بالبرقوق، فوالا هاد الطاجين يجي شباب بزاف. والوصفة الزوجة خبز بالزيتون، فوالا كيما راكم تشوفوا الزيتون الكحل وزيت الزيتون ولي زيرب دو بروفونس. غادي نقرب لكم شوية باش تشوفوا كيش غادي يجينا هاد الخبز. يجي شباب بزاف فريمون، غير هكا في الشوفه يجي شباب، وفي البنه ما نحكي لكمش يجي فريمون خفيف بزاف. ها شوفوا درت وحده كبيره ودرت صغار. فوالا ما غاديش نطول عليكم، غادي نخليكم مع الوصفات. بصح غير قبل بغيت نفكركم بلي راه عندي قناه الاولى اللي فتحتها قبل هذه، كويزين افيك مي في. غادي نكتب لكم الاسم غير هنايا ونديرها لكم في لا بار دو ديسكريبسيون ان شاء الله. اللي تبغي تجي تلحقني في الكويزين افيك مي في مرحبا بها. فوالا دونك نقول لكم ثاني ما تنساوش ديروا لي لايك لي كومونتير ولي بارطاج باش ان شاء الله القناه تزيد تبان وتزيد تكبر كما كبرت لي القناه الاولى تاعي. فوالا شكرا بزاف. يلا نبداو الوصفه الاولى. لهاد الوصفه تاعنا الخبز غادي نحتاجو كيلو تاع فرينه، 700 غرام حتى ل 750 غرام تاع ماء دافي. سا ديبون كيما بغيتو. الا بغيتو الخبز تاعكم يكون خفيف بزاف ديروا 750، الا بغيتو يكون نورمال ديروا 700. غادي نحتاجو زيت الزيتون 3 مغارف تاع زيت الزيتون اللي غادي نديرهم في الخبز، وغادي نحتاجو بالميز 10 مغارف كبار اللي غادي نديروهم من الفوق فوق الخبز. قوطي تاع الزيتون الكحل بلا العلفه. لي زيرب دو بروفونس. خميره الخبز راه عندي هنايا هاد المغصو هذا فيه 42 غرام. تقدروا ديروا الخميره اللي تجي حبيبات، ديروا مغرف كبيره حتى المغرف كبيره ونص، مغرف كبيره تاع السكر ومغرف كبيره تاع الملح. هذا هما المقادير. دوك تشوفوا هذا الخبز غادي يجينا شباب بزاف. هنايا راني غربلت كيلو تاع فرينه، هنايا درت مغرف كبيره تاع الملح، هنايا درت الخماره تاع الخبز مع مغرف كبيره تاع السكر. فوالا دوك الخماره ما نخلطوهاش مع الملح، جامي نديروها توجو مع السكر. دروك ندير شويه تاع الماء دافي، دروك هذاك شويه تاع الماء نخلطها مع الخماره. فوالا باش هكا تخلط لي مليح مع الفرينه. فوالا كيما تبقى ليش كاع هذيك الخميره هذه كي نشوفها بلي كاع تخلطت لي مع الفرينه، نزيد الماء اللي راه باقي لي. دروك نقد نزيد الماء اللي راه باقي لي. فوالا دروك نبقى نخلط كيما هكا غير شويه ميم با دقيقه. ها شوفوا العجينه كيش تجي خفيفه بزاف. دونك هنايا راني قطرت الزيتون تاعي، كاين اللي خليت سحب هكا باش نزوق به الخبز في التالي، وهذا اللي قسمته هكا مرصويات صغيورين غادي نزيده في الخبز تاعي دروك. من بعد غادي ندير شويه تاع زيت الزيتون، واحد 2 مغارف ولا 3 كبار. كما راكم تشوفوا العجينه راهي رطبه خفيفه شابه بزاف. فوالا العجينه تاعي راهي واجده، دروك غادي نغطيها ونخليها تخمر. دروك غادي نوجدوا الطاجين الحلو تاعنا. غادي نديروا طاجين بالبرقوق والمشماش والزبيب. هنايا راه عندي غرفيه تاع برقوق، نص غرفيه تاع زبيب، وشويه تاع لي زابريكو مانيش دايره بزاف. راه عندي بصله كبيره اللي قسمتها على 4، عود تاع قرفه، شويه تاع زعفران غير على راس المغرف، ومغرف كبيره تاع الزبده. هنا راه عندي اللحم، نحتاج شويه تاع الزيت. يلا بسم الله. هنا راني نسيت ما حطيتش السكر، غادي ندير هذا السكر هذا. تقدروا ديروا السكر الابيض، تقدروا ديروه تاع لي مورسو، تقدروا ديروا السكر تاع الغبره، ديروا كيما بغيتو، ديروا بلي راه عندكم في الدار. دروك غادي ندير الزبده تاعي، ندير شويه تاع الزيت، غادي ندير البصله، دروك نحط اللحم تاعي، ندير القرفه،
راني درت الملح وغادي نزيد شويه تاع الزعفران. دروك غادي ندير شويه تاع السكر. فوالا دونك السكر هذا جاي صغير ماشي كيما السكر هذاك الابيض نورمال، هذاك شو نقدر نقولوا بلي نص مغصو كيما هكا. راه عندي نكتب الزوج كيما هكا، راه عندي مغصو واحد نورمال. غادي داني درت واحد ديجا، نزيد الزاوج، الثالث، الرابع والخامس ونحبس هنا. دروك غادي ندير الماء. دروك غادي نخلي اللحم تاعي يطيب واحد النص ساعه هكا. كي اللحم تاعي يطيب غادي نحل الكوكوطه، غادي نزيد البرقوق، لي زابريكو والزبيب، ونخليه يزيد يطيب واحد 10 دقائق هكا. لاصوص تاعي غادي تزيد تعقد تولي فريمون عاقده وشابه. شوفوا العجينه تاعي راهي خمرت مليح. غادي نديكازيها. ندير شويه تاع زيت الزيتون في يدي، ونرفد هكا الكريسه صغيره. اوكي بالنسبه لاطاي تاع الكريسه ديروا لاطاي اللي بغيتو. هذا راني ندير هكا حفرات هكا باش ندير زيت الزيتون. كيما شفتوا معايا راني درت زيت الزيتون. زيت الزيتون اللي قسمته على زوج هكا نديره من الفوق وندخله مليح في العجينه باش ما يخرجوليش كي تكونوا في الفوق. فوالا ودرت هذوك لي زيرب. فوالا درت لي زيرب دو بروفونس. فريمون هاد لي زيرب دو بروفونس يمدوا بنا شباب بزاف. شوفوا معايا هاد الخبز كيش يجي، ديجا في النظره تاعها فريمون يجي شباب بزاف. فريمون انا بعدا يعجبني بزاف هاد الخبز. وكما شفتوا تاني العجينه تاعها تجي رطبه، تجي سهله في الدليك، تجي فريمون ميم كي تقرصوها سهله بزاف، ما تلصق لكمش في يديكم. فوالا سورتو كي ديروا شويه تاع الزيت في يديكم. فريمون هاد لا روسيت غادي فريمون تعجبكم ان شاء الله. سورتو هذيك لي زيرب دو بروفونس والبنه تاع الزيتون مخلطه مع زيت الزيتون فريمون تجي توب بزاف. هاد لا روسيت ننصحكم فريمون البنات جربوها وردوا عليا، ما غاديش تندموا عليها. بالنسبه لا تمبيراتور تاع الفوق غادي ندير الفوق تاعي على 230 حتى ل 250. ما تخافوش عليه، ما غاديش يحرق لكم. كي تشوفوه تحمر مليح خرجوه. فوالا راني غطيت بالسربيته الخبز تاعي باش ما ينشفليش من الفوق، ما تجينيش هذيك القشره. وغادي نخليه يريح واحد 20 دقيقه. كي نشوفه خمرني مليح غادي نديره في الفوق. بعد ما طيبت الخبز غادي ندهنه بشويه تاع زيت الزيتون. نتوما الا ما بغيتوش تزيدوا هذاك الزيت من الفوق ما ديروهش، ماشي اوبليجي، بصح غادي بهذاك الزيت غادي يزيد له واحد هذيك الرطوبيه، غادي الخبز يكون تري مويلو. دروك غادي نوليو للطاجين تاعنا. راني قلعت اللحم تاعي من الكوكوطه وقلبته في الطاجين، خاطرش غادي نحط الطاجين هذا غادي نحطها ديريكتومون فوق الطابله. غادي تكون هذه هي الطوبسي دو بريزونطاسيون تاعي. نتوما الا ما بغيتوش توجدوه تحضروه في الطاجين تقدروا تكملوا الطياب تاع الطاجين تاعكم الحلو في الكوكوطه حتى للتالي ومن بعد تحطوه في الطوبسي. المهم انا بعد ما حطيته في الطاجين راني زدت عليه شويه تاع الزبيب، غادي نزيد عليه البرقوق تاعي ولي زابريكو ونخليهم يزيدوا هكا يرتخفوا واحد شويه. ميم سي فوالا كما قلت لكم يكونوا ديجا رطب بزاف هادو بلا ما نفوروهم. هاد الماركه هادي البرقوق تاعها يجي رطب بزاف، ما كان لا تفوروه. فوالا غادي نحطهم هكا كاع في لو طور تاع اللحم. ونزيد كما قلت لكم لي زابريكو ومن بعد غادي نزينه بشويه تاع جنجلان.
ونخليه يطيب واحد 10 دقائق هكا، نخليه فريمون ميم با 10 مينوت ميم با، خاطرش لاصوص ديجا راه عقادت، اللحم راه طايب. سما نزيدو له غير واحد شويه بالبرقوق باش كلش يحمى مليح. ها هو الطاجين تاعنا وجد. نتمنى يكون عجبكم. كما شفتوا فريمون وصفه سهله بزاف، فريمون اي وحده تقدر توجد هاد الطاجين الحلو في دارها. دروك غادي نقسم لكم الخبز باش تشوفوا تاني كي جانا من الداخل. فريمون غادي ان شاء الله يعجبكم. غادي نقرب لكم دروك الخبزه الكبيره، ها شوفوا فريمون رطبه رطبه بزاف بزاف، فريمون صدقوني هذا الخبز يجي تري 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 مويلو. ودروك غادي نوريكم الخبيزات اللي شويه صغار عليهم. فوالا انا حمرتهم مليح، انا فريمون نبغي الخبز كيكون محمر مليح، ما نبغيش الخبز كيكون ابيض. فوالا ما نقدش الخبز ابيض، نبغيه فريمون بيان بيان محمر. فوالا فريمون يجي يهبل هذا الخبز. وتقدروا تاكلوه كيما هكا مع طاجين، تقدروا تاكلوه غير بكاس تاع البن. فريمون انا خطرات كاس البن وهذا الخبز تاع الزيتون والله الا نشبع، فريمون يجيني فطور نورمال، ناكله نشبع والحمد لله. فريمون دروك غادي نقسم لكم هذه الخبزه. فوالا رانا لحقنا لا فان لا فيديو. نتمنى الوصفات تاع اليوم يكونوا عجبوكم. الا عجبوكم كالعاده ما تنساونيش ديروا لي جيم، ديروا لي كومونتير ولي بارطاج. فوالا بارطاجيو مع مع لا فامي تاعكم، مع صحاباتكم، مع جيرانكم. المهم بارطاجيو باش القناه هذه ان شاء الله تزيد تكبر. وهذا هو، ونقول لكم صحه فطوركم، والفيديو الجاي ان شاء الله. باي باي.